مزيك FM الإذاعة الأولى في تونس. رحب بحذايا بالسيدة عبير موسي رئيسة الحزب الدستوري الحر. مرحبا. عايشك، مرحبا بك وبكل مستمعي مزيك FM. شكرا جزيلا. باش نحكيو في عدة نقاط. بيان حكومة المشيشي في جلسة منح الثقة مستوحى من أفكار الحزب الدستوري الحر. وقدمت وثيقة منبثقة على أشغال الندوة الاقتصادية، سنحاول أن نطابق بين الاثنين ونبحث على نقاط تعتبروها سرقة أو تعتبروها سرقة، بالعكس تم التبني. المهم التنفيذ أو تبني. المهم التنفيذ. تكلموا على الجانب السياسي والوضع العام أيضا في البلاد اليوم في مجلس النواب وغيره. عدد من المحامين سيدة عبير موسي قام برفع قضايا نيابة عن ما يسمى بممارسة شفافية والحوكمة الرشيدة ضدك عبير موسي وأعضاء كتلة الدستوري الحر من أجل تهم تخص المال العام والإرهاب وتعطيل مؤسسات الدولة. تهمة الفساد المالي لدى القطب القضائي المالي، قضية للقطب القضائي للإرهاب في شخصك، والكتلة البرلمانية اللي تترأسها كتلة الدستوري الحر، شكوى إلى وكيل الجمهورية بالمحكمة الابتدائية بتونس في جرائم الحق العام، ومنها جريمة تعطيل عمل مجلس النواب. يقولوا تم مطالبة النيابة العمومية بالتحرك من أجل إحالة الملفات المذكورة على أنظار مجلس النواب الشعب من أجل النظر في مطلب رفع الحصانة البرلمانية على نائبة عبير موسي من أجل تبعها قضائيا في التهم الموجهة إليه. طلعت على الملف؟ ما عندي حتى ملف. أنا عندي لانونس. عجبتني أنا الحكاية هذية اللي عملوا قبل ما يقدموا. عندنا ويكاند كامل محامون يعتزمون انهم يقدموا قضيه، فهمت شكون معاهم في البيرو ولا عملوا بلاغ. عديت ويكاند كامل وسائل الاعلام يعتزمون، ومن بعد مشيوا معاهم للمحكمه، صوروهم الجزيره ونسمه ومزايك، صورتوهم وقالوا عملنا. شوف، الرد سيكون في المحكمه. احنا نتمنى وقلنا عنا مدة ماذا بينا إذا كان يتحلوا ملفات لدى القضاء معانا ولا ضدنا، أما إن شاء الله كي يتحلوا الملفات الكل، وتكون المحاكمات أنا عن نفسي نحبها محاكمات علنية ما عندنا ما نخبيه. اما حاجه واحده مبدئيه توا معناها من حيث الشكل كيف ما نقولوا احنا بلغه المحاماه، اللي كيف نلقى المحامين اللي قاموا بالقضيه هذه وما عدد منهم حاطين لي محمد مرسي الرئيس الشرعي الوحيد وفي البلاد العربيه والربيع العربي والحكايه، ونلقى محامي حاطت لي وراه انور ولاد علي رفع شعار رابعه وحاطت لي وراه محمد مرسي، ومن بعد وقت اللي يفيقوا به الناس وليزانترنوت مشينا حاها في بلوش اللي فما كابتور اكران في البلاد والجماعه هذوما اللي برو داعش، نفهم انا شنو اللي وراه بقطع النظر على مضمون القضايا. واضح هذه تندرج في اطار سياسه توظيف الحق في التقاضي، اولا لتبييض الارهاب اخطر منه حتى تصفيه الخصوم السياسيين، لانه هذوما كي تسمعهم يحكيوا قال لك باش يشكيوا بينا على خاطر احدثنا الهرج والتشويش في وسط المجلس وتعطيل عمل المجلس. قال لك الصراخ زاد جريمه، معناه يدوروا توا في دول العالم الكل النائب اللي يلقاوه يحكي بالقوي يمشيوا يشكيوا بيه ويحطوه في الحبس. هذه ابداعات الدواعش، وخلي التوانسه يفهموا الناس هذوما اذا كان يتسلموا مش مقاليد الحكم، يتسلموا ولو جزء هكا من السلطه، شوف كيفاش باش يتعاملوا مع خصومهم السياسيين. هذه واضحه الحكايه. هما راهو قراب، تعرف قراب معناها من حزب في الحكم معناها اليوم، ولا احزاب في الحكم اليوم. دونك هما ذراع معروف، هما ذراع نتاع تنظيم الاخوان، هذه حاجه نعرفوها. هاكا حاطط محمد مرسي وراه، والاخر حاطط شعار رابعه، والاخر تمجد في مرسي. هما ساعه باش يكونوا محل قضايا هذوما، على خاطر هما ممجدين للارهاب. ونحب ان النيابه العموميه كيف تحل القضايا الكل، تحل القضايا اللي قدمناهم احنا في التكفير وفي الارهاب وفي الفساد وفي دعم التنظيمات المشبوهه وذي الكل، وتحل القضايا اللي هما قدموهم خلينا نشوفوهم. الحاجه الوحيده اللي نجم انا توا ناكدها لك انه هذوما فاتوا الديكتاتوريه من غادي كما يقولوها، لانه هذه ما خمم فيها حتى حد.
انه نواب في برلمان اذا كان اعتصموا على خاطر امور تهم الامن القومي، يا اخي احنا على شنو نعتصموا قاعدين؟ يا اما على الكلام البذيء نتاع تنظيم الاخوان وكمحاوله سيطرته على البرلمان وخرق القوانين، يا اما الاعتصام الاخراني بالاخص اعتصمنا على خاطر يدخلونا في اصدقاء الارهاب والمصنفين خطيرين من وزاره الداخليه واللي عندهم سوابق في الارهاب. اليوم باش نلقاو اللي احنا اعتصمنا على خاطر تخللنا وعنفنا في وسط البرلمان وهو مصنف خطير من وزاره الداخليه، ولا شاكي بيانا ومحمد بوغلاب وبحمزه البلومي وبلطفي العماري وبكل الاصوات الوطنيه اللي الناس الكل تعرف اللي هي معناها ضد الاخوان وضد اخوان تونس. ونلقى المحامين هذوما اللي برو دواعش وبرو مرسي وبرو تنظيم الاخوان يشكيوا بالكتله البرلمانيه نتاع الحزب وبعبير موسي وكل في دانونس الفساد المالي عند القطب القضائي المالي والفساد الاداري عند الاداري. يا خويا توا تجينا اذا كان عيطلنا انا حاطط تصوير مرسي ولا رفع شعار الرابعه ولا كذا، ما يمنعوش انه يرفع بك قضايا. ليه يتفضل، قلت لك انا كي عيط لي الحاكم تو نمشي. ما انا باش نجاوبك انت باش نجاوب لا في الجانب السياسي تو انا في الجانب القضائي تو مش السياسي، الجانب القضائي عيط لنا وكيل الجمهوريه ويقوم باجراءاته وتتعدى القضيه لمجلس النواب، ونحب لجنه النظام الداخلي ترفع الحصانه على كتله الحزب الدستوري الحر من رئيستها الى الاعضاء نتاعها وتتعدى الجلسه عامه واجراءات رفع الحصانه ونمشيو. اذا كنتم ما تمسكتوش بالحصانه لا احنا باش نتمسكوا بها باش هما نحبوا رفع الحصانه يصير في المجلس. ما نجموش يرفعوا الحصانه اللي كنت مسكتوا بها. خلي النيابه العموميه تقدم الطلب نتاعها وتمشي لجنه النظام الداخلي ونشوفوا التصويت وتمشي للجلسه العامه وتترفع الحصانه على كتله الحزب الدستوري الحر باش يسجل التاريخ انه في عهد شيخ الاخوان رئيس الاوراق الملغاه هاوش يصير في النواب. دخلوا لنا شرطه لقاعه الجلسات العامه اللي هي ما خممش فيها ابشع دكتاتور في العالم انه يدخل القاعه الجلسات العامه اللي عندها حرمه وقدسيه وما يدخل لها كان النائب المنتخب ولا موظفي المجلس المرخص لهم. دخل لنا الشرطه العدليه وبدون اذن من النيابه العموميه. فهمت؟ دونك احنا نحبوا ماذا بينا النيابه العموميه تجبد القضايا اللي قدمناهم احنا الكل، بداية من التعنيف اللي تعنفناه في جانفي كي دخلونا ائتلاف التكفير دخلونا المرتزقة إلى القضايا اللي عملوهم هم، والرد سيكون بالحجة والدليل أمام المحاكم والتاريخ يسجل. ما تعتبرش نفسك عطلت أعمال المجلس؟ أنا عطلت مخطط أخوانة المجلس وأخوانة تونس. أنا عطلت هذه نعترف بها وقيدوها باش كي عيط لي وكي جمهورية يقول لي راهي مسجل عليك اعتراف. أنا عطلت مخطط راشد الغنوشي في استعمال رئاسة المجلس باش يخدم الأجندة الإخوانية في الملف الليبي وفي زعزعة الأمن في المنطقة. وعطلت المخطط نتاع راشد الغنوشي إنه يستولي على صلاحية رئاسة الجمهورية اللي مكلفة بالدبلوماسية والسياسة الخارجية. وعطلت مخطط راشد الغنوشي في تمرير اتفاقيات تركيا وقطر والمحكمة الدستورية اللي يحب يحط لنا فيها الدواعش ويحط لنا فيها جماعة نتاع اتحاد القرضاوي اللي ينشطوا في الدورة لهنا. فهمت؟ واللي هما يفتيوا تعرفوهم بالقتل وبالدم وبقتل الابرياء. هذايا انا نعترف وسجلوها عليا وكان هذايا جريمه انا ماذا بيا تحكم عليها بالاعدام وعلى قلبي احلى من العسل. شكون ينشطوا في الدوره هوني؟ وين في الدوره؟ الاتحاد القرضاوي عامله هنا نزيد نعمل له بيبليسيتي. لا في شارع خير الدين باشا رقم 36 وهاوكا عاملين لانونس باش يعملوا لك التعليم الشرعي والعقيده والامور خاطر احنا التعليم رايت شنو تحت رايه التنظيم الام نتاع القرضاوي. هذايا ما قلناه احنا وهما هذاك علاش تويك مروا للسرعه القصوى في تصفيتنا لانه مشينا جبدنا الملف من وزاره حقوق الانسان نلقاو انه الجمعيه هذه مش تشابه اسماء، هي جزء من التنظيم الام اللي موجود في قطر والتمويل يجيهم من التنظيم الأم لأنها جمعية أجنبية وهما ينشروا في هالتعليم اللي يحكيوا عليه هما الشرعي اللي هو التعليم الموازي للتعليم المدني. يعني اللي خدمناه احنا في دولة الاستقلال وبناء مدارس وتعليم مدني وتوحيد التعليم وتوحيد القضاء وتوحيد النظام القانوني في إطار دولة مدنية هما جاوا يضربوا فيه. عاملين لي جمعية يمولها من قطر وتجي تقري الناس وتبعثهم أئمة وتبعثهم الدعاوي ويعملوا بعض العمليات الإرهابية كما اللي صارت العملية الأخيرة. تبعت المجمع العالمي الشبكة هي بدا الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين اللي كان يرأسه يوسف القرضاوي اللي أفتى بقتل القذافي وأفتى بقتل المدنيين وأفتى بتفجير النفس. أنت بالك يوسف القرضاوي أفتى بجواز تفجير النفس بأمر من الجماعة
قال لك المهم الجماعه يعطيوك الفافير. هذوما ينشطوا في تونس، وهذوما الثلاثه اللي اسسوا الاتحاد هذايا شكونهم؟ 3 قيادات في التنظيم اللي يسمي يروحوا حركه النهضه، واللي واحد من المؤسسين يحبوا يحطوه لنا عضو في المحكمه الدستوريه. انا عطلت المخططات هذه، اعترف ومازلت باش نعطل، لانه انا نحبوا كي الجمهوريه هكا شكايات راه نعم هكا شكايات احنا مقدمينهم. ماذا بينا كيف يحل فرد مره، وخلي نمشيو بدايه من رجل الغنوشي اللي احنا شاكين به 200,000 شكايه الى انا الى اعضاء كتلتي ما عندنا حتى اشكال. 8 سبتمبر قلت شرعنا في جمع التوقيعات اللازمه لعقد جلسه برلمانيه لمناقشه خطر الارهاب داخل مؤسسه البرلمان. وهناك بعض الاحزاب السياسيه تسمح بعمل داعش في تونس. اي انت وقت اللي تشوف التظاهره اللي عملها حزب سامحني خلينا نمشي تقنيا. جمعتوا التوقيعات، هاني نحكي لك على التوقيعات. انت وقت اللي ترى تنظيم سياسي مرخصين فيه يعمل لك مؤتمر ولا اجتماع ولا اللي هي، ويحط لك الشعار عيني في عينك في دولة ديمقراطية، نهاية الديمقراطية ومآلكم دولة الخلافة، ويهز لك العالم لكحل، وانت كدولة تونسية مؤسساتك بأمنك برئاسة حكومتك بكلك تتفرج. وينو داخل البرلمان تو؟ استناني عاد، هذه قضية قدمتوها من 2017 وعاودنا قدمناها في 2020. نجي في البرلمان الخطاب التكفيري ما سمعوهش الناس قبل بنهارين من العملية الإرهابية متاع البحيرة، ومن بعد يخرج رئيس الكتلة متاع ائتلاف التكفير يقول عملية مخابراتية، في الآخر يطلع العملية كليون تاعو اسمه ائتلاف التكفير. عندي أنا سميها أنت اللي تحب هي الكتلة أبعد في مجلس الشعب، انا نسميها ائتلاف التكفير، وخالت تشكي بيا تزيد شكايه اخرى على عملت السياسي دبر رايي انا نتحمل عليه مسؤوليتي واخلي مسؤوليه مزيكه في لا باش نبداو واضحين، خاطر الخطاب التكفيري مش هو مش مسموح بي انه نتمناش بالتكفير او ليه هو على خاطر كفرنا يا اخي. سمعتوها ولا تحت قبة البرلمان نهارت اللي بدينا نناقشوا في مرسوم الاحزاب، وقلت انا اللي يلزم المنع نتاع الاحزاب اللي تمزج بين الدين والسياسه. كان نائب العفاس اللي من الاول السعودي اللي قال هذوما عندهم مشكله مع الاسلام واعداء الاسلام، والاخر من بعد كي خذا الكلمه قال له راه احنا التكفير عندنا احنا حكم شرعي وبالنسبه لنا كذا، ودخل وقتها في اشكال مع رئيس الجلسه، كل شيء موثق بمحضر عادل المنفذ، وعملنا مراسله رئيس الجمهوريه خاطر الفصل السادس من الدستور يمنع هذايا الكل، وقدمنا شكايه في وكاله الجمهوريه وما تحلتش. ماذا بينا سيد وكيل الجمهوريه هو باش يرفع الحصانه يكمل يرفع الحصانه فرد مره. اذا الناس هذوما اللي تتبنى وهزولناش تصويره مرسي، وش عملوا بها تصويرة مرسي؟ هزوها في النهار متاع ذكرى وفاته، لانه هما منسقين مع التنظيم نتاعو، ومن بعد شو تخرج في موقع اخوان اونلاين الموقع الرسمي متاع الجماعه انه البرلمان التونسي يحيي ذكرى وفاه مرسي. بك الغدرة اللي عملها رئيس الائتلاف هذايا انه خرج التصويره، عمل تصويره والتصويره خرجت في الموقع بتاع اخوان اونلاين. اذا نراو في الاخطبوط قدامنا وراو في التنظير للعمليات هذه قدامنا، والناس من بعد تبدا ساكته، وكي نتكلموا احنا يقول لك تعطيل البرلمان واحداث الهرج والتشويش والصوره. مرسي هو ارهاب بالطبيعه، هذاك تبييض للارهاب، لانه محمد مرسي اولا الولاء لدوله اجنبيه. انت تحت قبة البرلمان التونسي اللي ماتوا من اجل شهداء الحركة الوطنية واسوه الزعماء والزعيم الحبيب بورقيبة. شكونهم هما؟ التنظيم نتاعو يعتبروا شهيد. انت ايش دخلك؟ انت نائب تونسي، ساعة ولائك لرئيس دولة اجنبية هذايا ما يجيش. نجم دفاعا على قضية، نجم تتكلم على شخص في جنوب افريقيا لا. او في حزب سياسي في اليونان. هو ينتمي لتنظيم جماعة الاخوان المسلمين ومورد في قضايا إرهابية، والتنظيم هذا عبر العالم معروف مورد في قضايا إرهابية. إذن شنية فائدة قانون مكافحة الإرهاب متاع 2015 اللي يقول لك في الفصل 31 كل من يبيض، مجرد يبيض مش حتى يتبنى ولا يكون عضو، شخصية عندها علاقة بجريمة إرهابية، وإلا تنظيم عنده علاقة بجريمة إرهابية، يقول لك عنده علاقة مش متورط معناها بركة، مجرد عنده علاقة. هذا مش عنده علاقة، هذا غطس جملة. إذا أنا كنائب تونسي نجي نعمل الأجندة هذه ونمكن السيت أوفيسيال متاع جماعة الإخوان إنه يقول البرلمان التونسي يحيي ذكرى مرسي، ويورط البرلمان التونسي في موقف ما خذاهش خاطر يترأسوا الغنوشي، والغنوشي ولا يحشم باش يظهر روحه اللي هو إخوان عنده الذراع نتاعو، وهذا شفناه. سيدة عبير موسى، ونذكرك باللائحة، سامحني أبو بكر، نذكرك باللائحة اللي قدمناها، قلنا لهم ماكمش إخوان أنتوما وما عندكمش علاقة. أي سيدي هاو لائحة
نصوتوا انه احنا البرلمان يتبنى فكره ويطالب الحكومه انها تصنف جماعه الاخوان المسلمين منظمه ارهابيه، وكل من له علاقه بها عضويه مباشره غير مباشره هذا يعتبر مرتكب لجريمه ارهابيه. شو عملوا؟ مشيوا داروا ومن بعد خرقوا الفصل 141 من النظام الداخلي وما مروهاش. اليوم الطلب نتاعنا نرجع لك للامضاءات. اي لميتوا امضاءات تتصورش انت كوتل تنتمي لقوى مدنيه لا تتفاعلوا معنا. حسونا الناس يومين بهز علينا تليفون، نطلبوا في التليفون، نبعثوا في المساجات، نبعثوا في الميلوات. اتصلت بنسرين قالت لي انا قاعدين نشوفوا. ايش معناه؟ توا قاعدين ننتظروا في نسرين العماري معاه في الكتله، لاني عندي معناها امي معايا في الفيسبوك، لكن بعثنا ميل رسمي ما جاو، بعثنا مساجات قلنا له اتصل بينا ما جاو، عملنا تليفون ما جاو. الكتله تحيا تونس باستثناء فما حسين ومعاه ما نعرفش شكون، يعني نواب بصفه فرديه. الكتله الديمقراطيه قالوا لي سي حاتم المليكي هاو باش يجاوبكم اليوم العشيه، ومبدئيا فما نواب الوطنيه مبدئيا قالوا مازلت ما جاني شيء انه فما نواب باش يقبلوا. اذا فما نواب على مستوى فردي. أما جلسة عامة باش تعقد جلسة عامة استثنائية حتى تكريما للشهيد اللي توفى وللجريح. على الأقل نقرأوا عليهم الفاتحة، ما هما زعان في قراءة الفاتحة كل يوم على اللي يحبوا هما. على الأقل تقرأ الفاتحة في جلسة استثنائية على شهيد الوطن، تندد بالإرهاب وتتصدر سياسة إنه ننهضوا الإرهاب ونمنعوا تبييضه. قال لك ليه والناس هاربين ومش حبوش يتكلموا معنا.